لما عند فيديو أجروهن ثاني واحد ذليات راح رأيه مالتيو قد مزخته يسرح خوي تو نالو ما عند لاري أكل ليس راح خلو خناتي جاي لي يسري لي فلت بالعم بزح سبيب ناقر له جن أنا يسرح خوي نيرة لما عندي كري أكل يسك عم درجات خلاص لا مالتيو هلو يوبلكم بر أبزانتنا مريت لك تاريخ يو فكري رمج اللي تحانا ولا تايكي ملسكي ملس اللي عيبلك نواي زي كون اللي تعيدكم تعيبخن زحز لريكن وهد أبزانيا ولطقمالو تنهندنا صعدو يهيل بحلا ازي اتونو مالتي صغرن بطعمي ينوح كنغركن يا خلي بطعم بزحات الله او سوشال ميديا لناغرا مالتي مسترو دمو لك عزلالو ما انت لريكن مالتي اسو تايو ابعخه مالتي ابعخه بطعمي يصغر لو نوح لو قلنا زللا صغر خنسورو دمو لكينا قالنا نورمال طعين الحليه قنجو زللا صغر الكليه كن يحجز مالتي ابزانياو زوم دكاتر لولو ولا سيرش غيرخن نابعخه طقمታት ትሪአት خلايخن مالتي ለፀጉራችሁ እድገትና ጤና እጅግ አስገራሚ ለውጥ የሚያመጣ አንድ ተፈጥሯዊ ሚስጥር ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። ፀጉራችሁ እየረገፈ ለተቸገራችሁ፣ እድገቱ ለቆመ ወይም ደግሞ ወዝ ለሌለው ፀጉር ፍቱን መፍትሄ የሆነውን አብሽን እንዴት በአግባቡ መጠቀም እንዳለብን ደረጃ በደረጃ እናያለን። አብሽ ለፀጉር እድገት እጅግ በጣም ጠቃሚ ከሆኑ ነገር ግን ትኩረት ካልተሰጣቸው የተፈጥሮ መድኃኒቶች መካከል አንዱ ነው። ዋናው ችግሩ ግን አብዛኛው ሰው አጠቃቀሙን በትክክል አያውቀውም። ለዚህ እዚ ካብዞምና ኢትዮጵያ ብጣዕሚ ተፈለጥታዊ ዩቲዩብ ዶክተር እዩ ማለት እዩ ዝልወለለ በደንብ ገይርካ ሰሚዕካ ናይ ኸና አሰራርሑና ጠቃቁማ ንከሪክኒ እስካብ መጨረሻ ተኸታተላ ማለት እዩ አነ ተጠቀምኩዎ እዚ ልጨና ናብ ብርቱካን ልጫጭና ቀረፋ ማለት እዩ እዚ ቀረፋ እዩ ካው እንጣጢዕና ሩዝ ሓደ ማንካ ተጠቂመለኹ ማለት እዩ እንድሕር ሩዝ ልትሓውሳለ ለይ ትደልያለ አብዓኸ ጥራሕ 2 ማንካ ወይ 3 ማንካ ተጥቀማት خلايخን ማለት እዩ ሓላላተይ ዋንኡ ትርስዑ ለይ ይብልኽን በደንብ ገይርኽን ሙልጭ አብኽን ተሓጽወኒ ያክል ማለት እዩ ሓላላተይ በደንብ ክሕጸብኒዎ عمق البلسحان أنا نشتي يلني همزي عين السحنة جيري يللخو إن حلالاتي بدن بجيرخن مسحات أو خنقة زينا يتأيو قرنفود مالتي قرنفود هقول لك زي همزي جيري سلل الزجاجي السخاتن نورمال ترى قرنفود تأتي على تخلى أخن مستو نورمال مزو أبعخ مزو رز مالتي أنا جن جهاز سلل لني نشتي مو قبيلة ما يتحوس على تلخن ساعتن لن اشتي ليفل ولا ما يكونيو معناتيو من انت تليلو ازخ ولا الخننا زوجتو للو انتن تلو من انت كوص ابع خدمو بطعمي ጠንካራ ካውለ ተለይሉ ለክልስልስ ያልኸን ማለት ይሐላላተይ አነ እዚ ዝና ቀኑን ፉድ ማይ ማለት እዩ ንሽተይ ለቤል ለየሎ አምታጎረ መሲልክን همزي عينت علبات هاليكن تدنقق ايخن تسبارك يخون مالتي تكس ماي تقورال تلخن حد سور اللي بلولو مالتي حد دمو نورمال لي يسبرلو مالتي نا تدنقق اني ايكن طركي ولكن لا عين خنقله مالتي كسبرتلو ان انا بزو غيرو يلولو خفانتا سخاتن لولي ولا ماي تقورال مالتي تقرون فدله نورمال لك حمزو قرفانا روز انتزو مالتي ابعخ ودا غيرو ينخو لك حمو نورمال فرق ملعقال خون تأتيالمو ماي زلبل ولا ماي غيرخن خدينا بيلخن ل10 4 ساعات همزي ابو بلا تقمطا مالتيو ل10 4 ساعات من تتعيو تو ابعخنا تو روز بدن بغيرلك ازخنا ناياتهم طقمي بدن بغيرلك وصلخن مالتي هو نايه دحر 10 4 ساعات تبعخه لعابي ديو لا توالد ديو منهم كرداني خلي حمزي لي خنت غنيو مالتي بطعمي بزح الخونه بعخه تغورو تلخن مجمريا لاي عاقن خنغرا يخن مالتي نطاطي بطعمي تو ابعخه بطعمي دبزح مالتينا ايهو اصر لخو مالتيو ناتو قرنفد ماي كاولنا تبعخه ماي ያው ከለሩ ሪኽኖ ሃም ዓይነት ከረር ኮይነ ሃም ደሎ ማለት ይሐላላተይ ሃምዝ ገርኸን በለጽረኽን ሓላላተይ ቱ አውዓኹ እዚ ማለት እዩ እዚ
أماشن طحين خن هم كريم ملك على تتقوم خلاص خن من هذا فروفر لكن حوادي يزي بالطعم يقنجو أو قد خن بدن بغير خن تنتول نهكر مالتي أنا بساعات بزل سرح كل ساعات سلاليت طعم هو أفرج أميت أي انتني لي نيرة فري سلالنارة ما يزهم غيره نشتي لي بكل اللي مالتي لخن نجر لصبر خن تتقامات لخن لب كفني مالتي لب اللي بدا مالتي تعيو لا كي حركن بتاجن لب اللي بدا نشتي مالتي نحلالاتي هو أنا نشتي لب كل اللي ميسا ولا بعد بوجيرة أو ما يزهم غيره ينيرسي تلا بلي بتعمل أطعج سلالنارة بزهم زي عينة متقام تهليك النورمال ببخاخ تهليك النورمال بشارة أخاتن باللي تعمل كن من قدر تتقومات خلايا خنص أجمع واللي مالتيو نشتي ما يزهم كوس خلي يموتلو من تكبل اللي مالتيو يوم ما يزهم وسيخة لو لك باللي لإشتي دقائق أو ما يزهم كحد قوية مالتيو كاشعور سخاتن همزي كالو للخنص أقول خن تحس عني أكن زوجي إنه ماي وندحرت تقوم أخوين خن أقول خن تحس خن يخن تقوم مخنياتو زيت دائم خن يتحس أو يقدي تاجن توم أنا اللي أتخوهم نبر تكون لجاتنا قرفة تايسمو قرنفود كل يوم وندحر سليها اللي يولو ناتبع خجنا أي بلكني أي مالتيسي أنا أيت خلأي أنا سلالة عخا مالتي الساتم سلستي يوم تغير خنا لقينا عخا أنا أيوزي نايا من تحسي ويايا تحسي ويا تدعم خوا نورمالي أنا من ولا حنت أنا يولي مالتي نورمال أنا سينا قرنفود أرفع السرمو نورمالي سأجمع يولي ولا حنتي ندخل لا ينتن يولي مالتي حلالاتيا حز كريكنيا هم غير خنا هم تقوموا من مغليلي جن بعد ما يود السرح هو فيديو لا تطعم خير أخناي لا سرح خير أخناي لو عليسي ولا مطعم حد يقول ينيرة خزي صبري تحاسيها ما ينو ماي مالتي ما ينو سكري تقول ولا تحليقة صبري هم يلهم نوع حرق هنا يخن تحت ويوسحني مالتي هم تقول بيني نايت صبري إن حرت حاسي ويو بتعمل سلالة الدحاحز قديتها همزكو جورنا إنه معناتيو يهو زيد السرح هو ماسكي أو ثلاجة غير يوصل الحدرخو بالساعات سكوت أكمل سلالة تمتيني ثلاجة حديرو مو قبلي همزو فيديو الرحنا معناتي خد مفتوح هنا الثلاجة خذ حلالاتي لك همز لو الخكن زي مو قبلو لخن نقدر تتكمات اللخن لم ولا تسخن صبو ولا قلا خنتو لك أتمنى معناتيو كاو وش زي قدو طرح للكل بديتها شافو تقول اللي خلايخن جن زي أو قلا طرح يتسرح تقول خنت حاسي خنت حرت طعين خنا خلاص أقولها اللي يدعو خنت تقول قلنا أو يقلني إزي النحر شانو قنجو خينو مالتيسي لك عمد أنا غير بصراحة هو النحر سرح خنا خين خن أنا يومي نعم تاج أنا إني وأنا قرنفوت نقرفة أنا إلى النوم إن زيدا تو بعد ما نروح كنا سرحكم مالتي أني أسرد سرح اللغة الفيديو توز كسر كنا قولي أخذتكم مالتي إن حلالاتي بدن بمساج غيرخن لك أنا همز الجبر لخوة ولا فتحن لا تتقوم خلايخن أنا اللي عليه لك سلت اللي جزية بتعمي سل الوحدة لو لك سلت اللي همز غيرين بفتحخن حدا جز خنا وخلطة حدا جز خنا وخلطة غيرخن بدن بوشت نافلخن بدن بي مساج تجور النكر معدتي وانو مساج مقباري ددلي كاوزنا بعد ما فيديو أنا شنقرتي انتن لسرح خو لا سرح خو يكون خيري يكن أقطعن بساعته اللي عليه السردي سرح خو بقى في لا تناقر خلو سرح خو الخن حلالاتينا سرح الخنية سأجمي ولي توقع ساعتين تدقم تخين خن من مسأجمي ولي سرح الخنية ولا جزية انتن نال لا دونك خوالا نيري فيديو لك أيه بس خاطن سبسكرايب لايك مقباري ترس عارة والحكني حلالاتي بدن بمساج غير خن قنقنا بالخن جافو
ቅብኣት ክረብኹን ኣነ ቅድሚኡ ተሓፂበ ቅብኣት ጭቃ ቅብኣት ስንት ረቢለ ጭቃ ቅብኣት ገይረ የጎንጉነ የለለኹ ናስኻትለ ጭቃ ቅብኣት ገይረብላሉ ብቻ ለኣኻት ንስማዕማዕክን ቅብኣት ኣቢልኽን ጉንጉን ተተብሎ ማለት እዩ ሃምዚ ማይ ነገር ትጥቀማት ኣለኽን ብጣዕሚ ስለልደርቕ ዘይቲ የገበርኩሉ ቅብኣት ስለልገበርኩሉ ኣብ ማዩ ዘይቲ ተሓውሳለ ትኸላይኽን